Équipe راديو كتيب اختار لكم اليوم حكاية بحار عم حمادي، أصيل مدينة بنزرت، يحكي لنا على قصة عشقه الكبيرة مع البحر. البحر نتاع بنزرت باهي ياسر، والحوت نتاعو باهي لذيذ، وفما بحارة يصطادوا كما نقولوا بالشباك، فهمني؟ الشباك موجود، الحوت هو ما عادش كيما بكري، بقلة شوية، فهمني؟ وبعض أحيان تلقى، بعض أحيان لا، فهمني؟ يعني بالشباك، ويصطادوا بالبرنقلي وبالخيوط وبالدنيا بكل، فهمني؟ أنا فما اللي يعرف وفما اللي ما يعرفش، فهمني؟ يعني على الكلام ده كيما نقولوا، فهمت؟ يخرجوا trop loin، وساعة ساعة نو ياسر يعمل برشا برشا ريح وبرشا، ما ينجموش يخدموا. علاش؟ خاطر كثير الفلايك، ما همش كبار ياسر، فما الكبار وفما صغار، اما ساعات تلقى وساعات ما تلقاش حوت، ما عادش يعني من التلوث ومن برشا حاجات، فهمتني؟ هذا اللي واقع في البحر. الوقت هذا عم حمادي، شنو أنواع الحوت اللي نلقاوه في بنزرت؟ كيفاش قلت لي؟ في الوقت هذا. ما نسمعش مليح، انا ما نسمعش مليح. الوقت هذا. أنواع الحوت الموجودة في البحر. انواع الحوت فما اللي في حمرايا، بروق، باقري، اما يمشيوا للغارق برا، فهمتني؟ كي يعمل نوم ما ينجموش يخرجوا. هنا بحرنا صعيب ياسر، وتوا يعني المهدية وسوسه وهنا ماهوش كيف كيف، بحرنا صعيب ياسر ومسيب بحرنا، يعني كي يعمل نو يعمل نو corrente، فهمتني؟ ما ينجموش يخدموا، ils peuvent pas travailler، فهمتني؟ فهمت كيفاش؟ أنت من وقتاش ركبت البحر عم حمادي؟ انا عندي توا، وقتاش خدمت؟ عندي شي تقريبا يمكن 50 سنة تو، واكثر من 50 سنة، فهمني؟ انا بحار اللي قدامك، خدمت بالبرنقلي، بالشباك، بالدنيا بكل، وال matériel ما يعطيوش ال matériel، يعطيو فيه وجوه، وتو برشا شباك يجيبوهم، ما عنديش الحق انا، وعندي فلوكه وما يعني نشري شباك بالفلوس، وانا ما عنديش باش نشري matériel قوي ياسر، فهمت كيفاش؟ Matériel يعطيو للي ما همش بحارة، فهمتني؟ وهذوك يبيعوا مثلا ال matériel هذا، ما يخدموش به الكل، فهمتني؟ ويعطيو لبعضهم بلاش، فهمتني؟ انا نمشي قداش مرة الولاية وما يعطيونيش. نطلب الغزل ونطلب ال matériel باش نخدم، ما فماش. منافسة بين البحارة ولا تخدموا بعضكم؟ لا لا، انا تو ما هو كل واحد، كل بحري ايش عنده، مثلا بين الفلوكة اللي يخدم تاعه ولا مش متاعه. كان مش متاعه يعني ذا اللي بالباي يخدم، فهمتني؟ مرة صور و10 ما يصورش، فهمت كيفاش؟ كذا اللي تاب يلقى، ما يلقاش، فهمت كيفاش؟ هذا هو. والوقت متاع الوقت الخروج، يعني اللي باش يصطادوا، وقتاش؟ وقت اللي يعمل تياب، كي يعمل beau temps نجموا، فهمتني؟ نخرجوا نصطادوا. يطلع شوية mélangé، يعني الحوت مخلط، فهمتني؟ يقشقش، يعني شوية شلبه، شوية بروق، شوية حمرايه، شوية ليفي، شوية كحليه. انت بخلاف بحر بنزرت مشيت لبحورات اخرين؟ شنو هما البحورات الاخرين؟ عندنا بحر، بحرنا. ما خرجتش؟ لا لا لا، بحرنا حبر بحرنا احنا من هنا تبرقه، كما نقولوا من تبرقه ورد لهنا، فهمتني؟ من هنا ما نخرجوش، احنا نسكنوا هنا مثلا في وسط البلاد، فهمت؟ ما نجموش هاكا من بعد ونقعدوا كي ذا اللي تاب بالكدا، نقعدوا نهار، 2، 3 ايام ونروحوا، نخدموا بالشباك ونخدموا بالبراغل ونخدموا، اما قل حوت، ما عادش كيما بكري، فهمت كيفاش؟ كل وقت وقته، بكري موجود، تو لا، وبرشا تلوث ياسر وما عادش، والبراسيات يكركروا في القصير، ما عادش تلقى كعبه بروق باش تلعها. هذا توا فلوكه صغيرة باش تمشي لهنا. حدها حد هنا. حد هنا، ما تنجمش تخرج بها المرة، فهمت؟ وال matériel ما يعطيوش ال matériel. واحد من الناس حق ال matériel ما يعطيونيش. فلوكتك تصلح فيها؟ هذه نصلح فيها لواحد اخر. فلوكتك انت؟ انا نخدم الفلايك، فلوكتي في الكورنيش، مش هنا. شات الكورنيش. آه، في الكورنيش، وشت الكورنيش صحيح، فهمت؟ هذه انا ما نخدم الفلايك، نخلقهم هذوما، نصنعهم انا. هذه c'est mon métier من اللي عمري 10 سنين، فهمتني؟ وخدمت برشا، فهمتني؟ مع التلاين، مع المالط، مع حتى مع الجريك، الفرنسيس، الديابلوات الكل خدمت معاهم. هنا او كان bricoler باش ما نبركش، فهمت؟ نوسع بالي. وفلوكتك شنو اسمها؟ الفلوكة ليلى. ليلى. آه، ليلى. على اسم شكون؟ بنت بنتي. ربي يفضلك. يعيشك، يبارك فيك. هادي شنو تحب تقول البنزرتية؟ كيفاش؟ شنو تحب تقول للبنزرتية؟ البنزرتية باهيين، ايش بيهم؟ ما همش دوانة وناس ملاح مع الناس كل، حتى اللي يجي كيما نقولوا من تونس ولا من الحلق الواد ولا هاو يخدموا عندنا هنا في ال port نتاعنا احنا، فهمت؟ موجودين برشا، c'est tout. يعطيك الصحة عم حمادي. pas plus que ça. يعيشك، يعطيك الصحة. البحر كريم، أما برشا معاناة تواجه البحارة. كانت معاكم فاطمة الزهرة من راديو كتيب.